لقد أصبحت مقاطعة البضائع الفرنسية أمرا واقعا وحديث الساعة، ولكن كيف للأمة أن تقوم بإدارة هذه الحملة حتى تأتي أكلها ويخسأ عدوها؟ استراتيجية المقاطعة وسياسة النفس الطويل. أولاً، عليك أن تعرف أن فرنسا والغرب لن يرضوا بهذه المقاطعة أبداً، خصوصاً مع الأزمة الاقتصادية العالمية الخانقة بسبب كورونا، وسيشنون على الأمة حملة قوية على 3 محاور أساسية. المحور الأول: تسفيه كل من يدعو للمقاطعة واتهامه بشتى الاتهامات التي تعودنا عليها. المحور الثاني: تحريك الطابور الخامس من داخل الأمة ليمارسوا نشاطهم بقوة في الفترة القادمة لإضعاف موقفنا. ويقوم هؤلاء العملاء من حكام ومثقفين ومشايخ سلطان بالسخرية من المقاطعة، ويستخدمون في ذلك كل الوسائل وخاصة الحرب النفسية، وقد بدأوا في ذلك فعلا. المحور الثالث، وهي النقطة الأهم، أنه يمكن أن تقوم صحف أخرى في دول غربية أخرى بنشر الصور المسيئة تضامنا مع فرنسا كما حدث سابقا، وذلك لتشتيت جهودنا بحيث لا نستطيع مقاطعة الجميع فنسقط في الفخ. ثانيا، عليك أن تعرف أن أفضل طريقة للدفاع هي الهجوم المتمثل في نقل الحرب النفسية من ملعبنا إلى داخل البيت الفرنسي نفسه، وذلك بأن نجعل الصراع فرنسيا، فعندما تخسر الشركات الفرنسية خسائر فادحة مع طول المدة، فإن أصحاب رؤوس الأموال الفرنسية وجزءا هاما من العمال الفرنسيين الذين سيتضررون بشكل رهيب من هذه المقاطعة سيكونون رأس حربة لنا ضد حكومتهم، فيتهمونها بالتلاعب بمصالحهم وأنها أساءت لهم لأغراض سياسية ودعائية، وهكذا يتم نقل الصراع فيما بينهم. ثالثا، تنفيذ احترافي ودقيق لسياسة النفس الطويل. ليس لدينا ما نخسره، وليس لدينا أغلى من رسول الله صلى الله عليه وسلم. صابرون ثابتون عازمون، لا نغير ولا نبدل، صامدون حازمون، ثابتون في أماكننا وعلى عهدنا، ثابتون على مقاطعة البضائع الفرنسية، ولا نضيف أي بلد غربي آخر وإن تضامن مع فرنسا وإن استفزنا، حتى لا تتشتت جهودنا فتضيع هباء، بل نركز على رأس الأفعى فيتعظ من وراءها.